السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كالعادة خوتي معكم سيمو فوق، مرحبا بكم في القناة. اليوم ندير فيديو خفيف ظريف نوريكم شوية أجواء في البرازيل. هيا تبعونا خوتي. المهم خوتنا صورنا لكم شوية هذه الرقصة مشهورة في البرازيل، خاصة في الشمال تاع البرازيل مشهورة بزاف هذه الرقصة. normalement اسمها رقصه الكوبرا اذا ما غلطنيش ربي، واللي على باله عنده معلومات على هذه الرقصة هذه تاع في البرازيل يخلينا في التعليق. سلام خوتي، وما تنساوش دعمونا في القناة، اللي مش مشارك معنا في القناة يشارك معنا في القناة، وان شاء الله يكون فيها ديما جديد. السلام عليكم.